ريال مدريد السيتي، عاوتاني ريال مدريد السيتي، مع avantage اللي غيكون عند السيتي انهم غيلعبوا عندهم لهيه. ريال مدريد تتعاني دفاعيا، السيتي ما بيناتش على حنة يديها، مع عندها مشاكل، ولكن مقابله ملي تيتلاقاو راه ضرب طيح. donc التوقعات ديالي انا 50 50. 50 50 كما جرت العادة زعما، فهمتي؟ 50 50. ما يمكنش لك تفضل الفرقة على الاخرى، surtout ان كاملين كنعرفوا ريال مدريد، الفريق اللي ما كيخسر حتى اخر دقيقه. الا قلتي لي ريال مدريد باقي عندهم كروس، بنزيما. الاخرين خاصنا نشوفوا واش. لا، واخا يكون عندهم اللي كان، اعطيني كروس، اعطيني بنزيما، اعطيني مودريتش، اعطيني دفاع فيه راموس. كازيميرو شوية ورونالدو وبيل، انت الا بغيت ترجع ل 2017. قلت لك زعما بهاد اللعب هذا. هذاك ريال مدريد. وهذا وقت خاصك تاخذ لي ريال الوقت راه ما عندك. هذا الوقت اسينسيو، روديغير. هادو اللي كاينين، الفقر الفقر الفقر. عندهم دوكو، زادوا واحد سيمينيو، دوكو جوج. دوكو دوكو. هالاند. لا شوف، انا تيبان لي، شوف، كيبان لي واحد التفوق طفيف في السيتي، ولكن ماتشات ديال الريال في الشامبيونز ليغ ما كنبغيش نحكم عليهم. 50 50، ما عرفتش شنو كاين. ريال. donc.